السلام عليكم. هنا وجدت معكم ميني بيتزا تحضيرات ديال رمضان. نبداو على بركة الله. هنا كيف ما كتشوفوا انا قسمتهم ودرتهم في المجمد. ها هما المقادير دايرهم معكم: 3 زلايف force، زلافه فينو، كاس الحليب، 5 معالق زيت الزيتون، وعندي ملحة وبزار وبودره ديال الثوم والزعتر. كنطلقهم مزيان بهذاك الحليب وشوية ديال الماء دافي وكنخليهم حتى يختمروا مزيان. كنطلق العجينة ديالي هنايا بالفينو، كنطلقها بالدلاك مزيان، يكون السمك ديالها متوسط، ومن بعد كنتقبها مزيان. واختاريت هذا الشكل ديال القطاعه باش غادي نديرو قطاعه تكون متوسطه، ما تكونش صغيرة ديال الحجم باش ما يجيوكمش بيتزات صغيورين. هنا كنتكوهم مزيان صافي، تنقطعهم مزيان، تنديرهم في اللاطه. الفران كيكون سخون من الفوق ومن التحت. تنديرهم لتحت غير حتى كيتصهدوا، ونعاود نطلعهم الفوق عاوتاني غير كيتصهدوا شوية صافي، وتنخرجهم، ما كنحمرهمش، وكنقادهم هكا وكنديرهم في المجمد. وان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. بالصحة والراحه، والى اللقاء، ومبروك.